question B. Donc la question B, on a T la translation de vecteur OC. Tout le monde a D et l'image de B par la translation T. Donc on a montré qu'on a OD, il y a le module de B plus C. La distance OD. Donc أول حاجة بطبيعة الحال نعطيو la translation. Donc c'est l'écriture complexe de la rotation, de la translation T. هي اش؟ طبيعة الحال الترانسلاسيون كنعرفو على l'écriture complexe ديالها هي Z بريم إيكالا Z بلس Z دو U. هاد U هادي هي الفيكتور ديال الترانسلاسيون. حنا ما عندناش هنايا U ولكن شنو هي الفيكتور ديال الترانسلاسيون؟ لو فيكتور دو ترانسلاسيون هي لو فيكتور او سي، يعني زد ديال اش؟ ديال او سي. دونك شنو عندنا حنايا اللي هي نكتبو نكملو حنايا كاع زد بريم هي زد. شنو هي لا فيكس ديال لو فيكتور او سي؟ اون جينيرال شنو هي؟ قلنا الفيكتور اللي عندك ان فيكتور ا بي، شنو هو لا فيكس ديالها؟ قلنا لا فيكس ديال ا بي راه كنجبدو لا فيكس ديال بي وكنقصو منو لا فيكس ديال لا فيكس لا فيكس de B moins la fixe de A. هنايا Z de C moins Z de O, c'est-à-dire plus Z de C, la fixe de C, moins la fixe ديال O. Donc c'est-à-dire Z prime هي Z plus ZC. شنو هي Z O؟ Z O راه هي 0. دونك غتبقى لي Z prime هي Z plus ZC. حنا كنعرفو بطبيعة الحال أن ZC راه رمزنا ليه باش؟ رمزنا ليه بالسي صغير. دونك Z بريم هي Z plus C. هذه هي l'écriture complexe de la translation T. دابا حنا شنو عندنا؟ عندنا أن D هي l'image de B. هنايا بطبيعة الحال فراه كنتحدثو هنايا إلا كانت M بريم هي l'image de M par la translation T, ça équivalent donc elle est équivalent que Z prime égale équivalent donc équivalent à Z prime égale à Z plus C. Donc هنايا M غتلعب في بلاصتها B, M prime غتلعب في بلاصتها T. donc عندي D هي l'image de B par T, يعني Z prime هو Z de D. هو Z de D هنايا دونك غتولي هي D صغيرة إيكالا تي دو بي، يعني في بلاصة زد غنعوضها بلا فيكس ديال ديال بي. شنو هو لا فيكس ديال بي؟ هو بي صغير باش رمزي ليه هنايا في التمرين، ثم بلوس سي. دونك هادي العلاقة اللي عندي أن دي هو دي صغيرة هو بي بلوس سي. مزيان، حنا ما طالبينش منا نجبدو دي صغيرة ولكن جابدين منا باغينا نلقاو المسافة أو دي. دونك شناهي la distance OD? La distance OD en général دائما إلا بغينا واحد la distance كيف ما كانت AB راه قلنا كنديرو هي لو موديول دو ZB moins ZA ou bien ZA moins ZB. ما عنديش مشكل حيتاش عندي الموديول. بالنسبة لهادشي غتلقاو في الكور راه محطوط الكور في لاشين. دونك هنايا ندوزو للمسافة OD. المسافة OD هي Z de D يعني D صغيرة moins Z de O. شنو هي Z de O؟ هي زيرو moins Z de O. donc en général اش كنكتبو Z de T moins Z de O. بطبيعة الحال هنا كنهضرو على l'argument على لو موديول. دونك هو لو موديول Z de D رمزي لها D صغيرة، Z ديال البوان T رمزي ليه D صغيرة و Z de O هي زيرو. دونك إيكال شنو هي D صغيرة؟ دونك هي D صغيرة نكتبوها بطبيعة الحال موان زيرو راه تبقى ليا دي صغيرة. وشنو هي دي صغيرة دابخي هاد لا كيسيون؟ دابخي هنايا دي صغيرة راه هي بي بلوس سي. دونك هنايا لو موديول دو نعوض دي صغيرة كيما دايرها بي بلوس سي. دونك لا ديستونس او دي هي بي بلوس سي. دونك هنايا لا ديستونس راه هي داكشي اللي باغيين نلقاو. لا ديستونس او دي هي لو موديول دو بي بلوس سي.
كنا ملي كنسمع واحد ترانسلاسيون او بيان واحد الروتاسيون راه اول حاجه خاصك دير هي تعطي ليكريتور كومبلكس. تشوف الا كانت ام بريم هي ليماج دو ام باغ لا ترانسلاسيون تي، اشنا هي العلاقه اللي غادي تكون ما بين لا فيكس ديال ام بريم مع لا فيكس ديال ام. تتجبد العلاقه اون جينيرال شنو هي؟ بحال دابا هنايا منين لقينا ليكريتور كومبلكس عندي دي هي ليماج دو بي، يعني اشنو هي العلاقه اللي غتكون بيناتهم؟ هي هذه، غيكون لا فيكس دو دي هو لا فيكس دو بي بلس سي، دونك بلس سي. إذا نمروا الآن لا كيسيون سي. دونك لا كيسيون سي قالوا لنا ديدوير كو او دي فوا او سي ايكال 2 راسين 3. دونك نبداو أيضا نفس الشيء، او دي فوا او سي فوا بي سي. حنا كنعرفو دابخي لا كيسيون بريسيدونت راه او دي هي لو موديول دو بي بلس سي، دونك لو موديول دو بي بلس سي فوا شناهي لا ديستونس بي سي. فراه دائما قلنا لو موديول ديال هاد سي عفوا لا فيكس دو سي موال لا فيكس دو بي، لا فيكس دو سي موال لا فيكس دو بي، يعني دائما لا فيكس ديال هذا موال لا فيكس ديال هذا بطبيعه الحال كنهضروا على لو موديول. دونك ايكال عندي لو موديول فوا لو موديول، عندي الحق نجمعوه فقط في موديول واحد، نجمعوه في موديول واحد. دونك بي بلس سي ولا سي بلس بي بحال فوا سي موان بي. دونك هي لو موديول دو سي بلس بي فوا سي موان بي اللي هي شحال؟ هذه هي ا بلس بي في ا موان بي بحال هنا كنهضروا على المتطابقات الهامه ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3. دونك سي بلس بي في سي موان بي. الا ما عرفتيش عارفه غادي دير النشر فقط وتختزل، ولكن هنايا راه هذه ايدونتيتي روماركابل. دونك هي سي او كاري موان بي او كاري، سي او كاري موان بي او كاري. حنا اش كنعرفوا؟ حنا كنعرفوا بي او كاري موان سي او كاري. دونك شنو هي سي او كاري موان بي او كاري؟ بيكون العكس الموان ديالهم. الموان ديالهم غتولي هنا سي او كاري موان بي او كاري هي موان 2 راسين 3. دونك هذه بطبيعه الحال دابخي لا كيسيون 3 ا. دونك دابخي لا كيسيون 3 ا دونك هي لو موديول شنو هي سي او كاري موان بي او كاري. دونك ممكن نكتبوها هنايا سي او كاري موان بي او كاري، راه كنعرفوها هي موان 2 راسين 3. حنا كنعرفو بي او كاري موان سي او كاري غنضربو في الموان، دونك غتبقى ليا لو موديول ديال موان 2 راسين 3. شنو هو لو موديول ديال موان 2 راسين 3؟ هذا سي ان نومبر غيير. فهاد الحاله الا كان نومبر غيير راه لو موديول راه قلنا كيكون هو لا فالور ابسولي. هادشي راه درناه في الكور سابقا، تكون هي لا فالور ابسولي. دونك هي 2 racine 3. Donc la distance haute des fois la distance BC هي 2 racine de 3 وهي اللي عطاونا المونطري. إذا هنا كيسالي عندنا هذا التمرين ديال لي نومبر كومبلكس.